عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 789. ونحن في كتاب الحج في محور الحج عند الصوفية أو الحج في دين التصوف. وسبق أن قلنا أن التشكيك في الكعبة كقبلة للصلاة كمقصد للطواف ينبع من رغبة دفينة عند الصوفية في أن يتجه الناس إليهم بدلا من الكعبة. وهذه الحلقة في حكاية تفضيل الولي الصوفي على الكعبة نبدأ فيها بقول الغزالي في إحياء علوم الدين حديث هو اللي عمله، يعني لا أصل له. يقول إيه؟ إن الله تعالى شرف الكعبة وعظمها، ولو أن عبدا هدمها حجرا حجرا ثم أحرقها ما بلغ جرم ما بلغ جرم من استخف بولي من أولياء الله تعالى. استغفر الله العظيم. يعني في نظره أن لو واحد جه هدم الكعبة وحرقها، الجرم بتاعه لا يبلغ جرم واحد استخف بولي من أولياء الله، من ولي صوفي. يعني إذن هم عندهم بقى الولي الصوفي أعظم شأنا من الكعبة. والشيخ النويري الصوفي، واحد اسكندراني اسمه الشيخ النويري، له كتاب اسمه الإلمام بالأعلام في محارس في واقعة الإسكندرية. ذكر الحديث ده، وذكر حديث تاني يقول لك إيه: من آد لي وليا من أولياء الله تعالى فكأنما هدم الكعبة 70 مرة. برضو تفضيل للولي. يعني خلي بالك ان من اذى، مجرد ان انت تاذي ولي من الاولياء الصوفيه يبقى كانك هدمت الكعبه 70 مره. طب هتهدمها 70 مره ازاي يعني يهدمها وبعدين تتعمل تاني ويهدمها وتتعمل تاني؟ يعني مش وراه شغل يعني، والله يعمل ده يعني بعد ان ينتهي من عمله الرسمي كل يوم يعني. لكن هو يعني عايزين نذكر ان هذا الهجس متاثر الذي وضع الاساس الرجسي له هو البخاري في كتابه من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب. فالبخاري هو أول واحد وضع بقى الحديث الكاذب ده. وعشان كده البخاري يعني أشاد به الصوفية وعملوا له مواعيد، ميعاد البخاري في ليالي رمضان إلى آخره. بس كلمة ولو أن عبدا هدمها حجرا حجرا ثم أحرقها أو فكأنما هدم الكعبة 70 مرة، ده يدل على حقد شديد على الكعبة. يعني كان ممكن يقول مثلا لو أن عبدا هدمها أو هدمها مثلا مرة واحدة، لكن يقول لك هدمها حجرا حجرا ثم أحرقها أو فكأنما هدم الكعبة 70 مرة. ده معناه مش مجرد يعني موضوع هدم، ده تعبير عن حقد دفين نحو الكعبة. وبعدين اللي يدل على كده بقى ان هم عملوا الكعبة بتطوف بالشيخ الصوفي. يعني اذا كان حضرتك بتروح تطوف بالكعبة، لا يا جدع اسكت، ده الكعبة دي بقى هي اللي بتيجي وبتطوف بالشيخ بتاعنا. يعني بيقول لك ايه؟ يقول الرافعي: روي ان جماعة شهيت الكعبة تطوف بهم طوافا محققا. روي. طب مين اللي روى؟ ما تقولش، ما تسألش. ومين هم الجماعة دول؟ برضو ما تسألش. وبعدين الكعبة بتطوف بيهم وبقول لك طواف محقق، يعني شايفين بعينيهم كده الكعبة راحت جاية طبعا من غير باسبور ومن غير أي حاجة. طب وثبت مكانها هناك لمين؟ ما تسألش. ما هو ابلع، ما هو أنت لابد أن تكون حمارا لكي تؤمن بهذا الكلام. فالكعبة ثبت مكانها وقالت معلش هروح 5 دقايق أروح أطوف بالناس دي وأرجع لكم تاني. وبعدين في كتاب اسمه مناقب المنوف يقول وقد حكى جماعة أن الكعبة رؤيت تطوف ببعض الناس. والشعراني في كتابه برضو قال إن الكعبة كانت تطوف بالشيخ محي الدين ابن عربي.
محي الدين العربي ده من أكثر الخلق، كتابه فصوص الحكم، ولكن الكعبة كانت تروح بتطوف به. وفي واحد شيخ اسمه أبو العباس البصير يقول إيه؟ لله رجال يطوف بهم بيته. فنظر أبو الحجاج الأقصري فإذا الكعبة تطوف بأبي العباس. يعني أبو الحجاج الأقصري بص لقي الكعبة عملت بتطوف بالمرسي أبي العباس، يعني أبو العباس. قال الإنبابي: ولا ينكر ذلك، هو حد ينكر كده؟ فقد تضافرت أخبار الصالحين على نظائر ذلك. يعني كل الصالحين يعني منصوفية، يعني كلهم قالوا الكلام ده، قالوا إن الكعبة بتيجي وبتيجي وبتطوف بالمشايخ. إذا بالتالي بقى، طب أنت تروح تزور الكعبة ليه؟ تروح تطوف بالكعبة؟ إذا كان الكعبة بتيجي للشيخ بتاعك يا جدع. فالمريد الصوفي بقى يقتنع بهذا الكلام ويقول لك بدل ما اروح احج، ما انا عندي اللي الكعبه ذاته بتطوف بيه. ففي مناقب عبد الرحمن القنائي، عبد الرحمن الجناوي، طبعا ده ولي مشهور قوي في الصعيد في جنة، ان فقيرا صوفيا يعني مريد اراد الحج، فامره عبد الرحيم وقال: ان قم طف بي اسبوعا. فقام الفقير اللي هو المريد يعني وطاف بالشيخ. فأنكر الراوي في نفسه، اللي بيروي هذا الكلام قال لك يعني مش معقول، ده صح، ده عيب يا أولاد. فأنكر الراوي في نفسه فرأى في المنام الكعبة تطوف بالشيخ اللي هو الشيخ القنائي عبد الرحمن القنائي، فاستيقظ، فراح صاحي من النوم. اللي جدع الراوي ده شاف الكعبة عمالة بتطوف بالشيخ عبد الرحمن القنائي، وطبعا أنكر ذلك في قلبه. فقال له، راح لعبد الرحمن القنائي، فأول ما شافه عمر قال له: لا يعني عبد الرحيم القنائي بقى في نظرهم بقى يعني يعلم ما تخفي الصدور، وبيعلم الغيب ويعلم السرائر. فأول ما راح له فقال له مكاشفا، يعني يكشف الحجاب عن قلبه: من الرجال من يروح إلى البيت حتى يطوف به، وأنا من الرجال الذين تطوف بهم الكعبة. في كتاب اسمه نخل الوفائية واحد اسمه هارون يقول أنه قصد زيارة البيت، فيجيء البيت يطوف به. وأبو الحسن الشاذلي كان له خيمة فاغتسل كغسل الأحرام وطاف بخباء الأستاذ أسبوعا، فقال: والله ما اغتسلت وطفت الأسبوع إلا وقد رأيت الكعبة طائفة به. الكلام الهاجس ده على فكرة أثر في الناس جدا، وكان من ضمن الأمثال في العصر المملوكي أن يقال: فلان كالكعبة يزار ولا يزور. يعني عملوا الكعبة بيت الله الحرام تأتي وتطوف بأوليائه. ده اسمه تفضيل الولي الصوفي على الكعبة. اهلا وسهلا بكم، احمد ونرجوكم الحلقات القرانيه وفي قناه اهل القران وفي موقع اهل القران. لا تنسوا المشاركه بالشير ولايك، وعليكم السلام.